For online education, contact us 325542632 and subscribe to our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. حروف الهجاء المفردة. ألف باء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال جيم حاء خاء دال دال راء دال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء شين صاد ضاد طاء واو عين غين فاء غين فاء قاف كاف لام ميم قاف كاف لام ميم نون واو نون واو هاء ياء واو ياء. هذه حروف الهجاء. هذه حروف الهجاء.